السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعود لكم مراد مجددا من أحد المطاعم. الآن ماشي اللوبيا هذه ولا البصارة اللي كيبقاو تعايروا في البصارة، حميروا اللوبيا طلعوا عليكم. ما كنبغيش نصور لكم هاد ال restaurant هكا، قسما بالله à volonté. ها هي الحمارة à volonté. Satt essen bedeutet كل تشبعي هاكي تخلصي خلاص واحد. باش نكذب عليكم، هانتوما ها restaurant، هانتوما زينين هاك نصوركم كاع ال restaurant. شوفوا صافي، متبقاش المرة الجاية تهضري بزاف. انت صافي. الحلوة الحلويات داخله فيها الحلويات، داخله فيها la glace. وهنايا كتاخدي، هنايا كتاخد اللحم اللي بغيتي هكا شوية شوية موراك، فهمتي. ها الحوت كلشي هاك هاك شوي قارمة شوي صافي، قارمة شوي قارمة تاكل مع راساتك، كتاكل تشبع كتخلص ثمن واحد. حنا ما كنبغيوش نهضروا على الماكلة، ماشي جيعانين بحال الصريحة مصورنا الهندية. ها انت ها من بعد هربان تما صافي، شفتي كي دايرة ما شتيهاش باش تقول لي شي حاجة. المهم حنا دابا انا صورنا لكم ال restaurant المطعم باش المرة الجاية ما تقولوش الهضرة الخاويه. انا ما كنبغيش نسب الناس، قسما بالله ما كنبغيش نسبهم على حساب الهضرة، ما كنبغيش نقول حتى حاجة، ما كنبغيش نبينوا للناس ديك الحمارات الصريحة وداك الكنزه داك الخانزه داك الموسخين. كيهضر على اللوبيا جبت لك التقيه، هما لامك ما تقياش دابا لامك. سيري صوري الحماره، انت عايشه في اوروبا، ديري تصويره، ديري فيديو واحد بحال هكا في ال restaurant ات هادو الكبار، فهمتي. لكن انت عايشه في الوسخ، تبقاي ديما موسخه. حق الله اللي موسخ كيبقى ديما موسخ، ما عند امك لا اصل لا مفصل. بغيت نقول لك انا حاجة واحدة الصريحة، انت واش انت انسانه ولا هيشه؟ انت اللي جيتي هنا يمنعوك في هذا ال restaurant، تيمنعوك بالله ما يخليوك تدخلي الحماره، غتبقاي كتعلفي وكتعمري وغدي ولدك كتقولي ندير ولدي وتجمعي في الطاسات. ما تصلحش لامك بحال هذه، قسما انت خرجوك النهار الاول يخرجوك. هذه كيكونوا في ناس مأدبين اللي شبعانين اللي ما عند ربي عطاهم الله الشبعه والقناعة والعفة، كتاكلي غير تبان بارك عليك. انا كنت بصير واحد بارك عليك الحمد لله. اما انت قسما بالله ما عندكش وقت كاع تصوري انت بعدا، فهمتي. قوة الجوع اللي في ديال امك انت، ولا كنزه ولا الطنجاويه ولا الزروالي ولا هادشي ما يصلح لكمش هادشي. انسان ناس متخلفين قسما بالله، ناس متخلفين، ما في دين امكم موسخين، ما في دين امكم حتى شي حاجة قسما بالله، ما صالحين لوالو. نكذب عليكم هذا الناس. شفت التعليقات ديالك انت بعدا وحقا داك الوليدة، داك الحمار خالد الوليدة، ديك المريضة، ديك البوليزاريو، غادي نوري امك تمشي للدار ندير لك الحمار ال matériel ديال السنان باش تنظف سنانك يا الحمار. نقدر نصيفطهم لك cadeau قسما بالله. الجايح يا الموسخ يا العايب، كتقولي انا هو اللي عندي 4 دامات في التايكواندو. عندك امك، عندك امك الموسخ، انا طلعوا على امك، سرع غير فمك يا الحمار، مهرس ديال امك فم رايب السنان يا ولد القحبه، عايش ديال امك بحال l'esclave. كتقولي سبني شي واحد امي، كيقيل يسبوك في قاطره ولد الشرموطه. تعال هون يا ابن الشرموطه، تعال يا ابن الزنا، ماك امك ما درتيش مولفه يا ولد القحبه، كتقول لي قبل الكاميرا هذا سبك. قسما بالله نقول لك برافو، ما لقيت ما نقول لامك اقسم لك يمينا. وانت غادي ترجع لك الطلياني، غادي يرجع لامك. عرفتي علاش؟ كتكذب عليك ديال الناس، كتقول لهم انا كنمثل المهاجرين، كنمثل امك الكلب الموسخ، تقول لهم مقدم على امك انت والمقدم انت والقايد ولد الكلبة الحمار، تمثل انت المهاجرين الحمار. اش من صفة عند امك باش تمثلنا انت؟ حنا انا طلع على امك الموسخ، بين الحمار غير ال papier ديالك، شنو ال papier عندك بعدا الموسخ؟ والله العظيم اللي طلع ديال امك كيوسختو هاد اليوتيوب، اللي طلع كيهضر، اللي طلع كيهضر فيكم. اللوبيا ما لقيتي ما تاكل غير اللوبيا يا الحماره. البلاصة اللي مشينا السيمانة الجاية قسما بالله ما يخليك تدخلي انت بالله، اقسم بالله دخلتي بالله. اول حاجة تنتحري، انا مشيتي لبيتزا ما انتحرتيش، مازال حقكم مازال عايشين انت وكنزه الصريحة وكنزه والاخرى والطنجاوي مازال عايشين، باز ما انتحرتوش. ضربوا يا الحماره partie بيتزا. تشوفي les concerts تما كيديرين ال party كيديرين، تحماقي خاصة تحريب الله. لا مشيتي جا عكري لي عكر الفيصل صافي. اللي مشى فيكم تما سيروا انتم نتاع الهنديه. انت الصريحة كنت صعيب ولدك في ستوبات، ما كتعرفوا تعيشوا لا والو. الاحمر اللي ولدكم الكلاب، الكلاب الضالة. بالنسبة لي انتم خصك نجمعكم ونبول عليكم قسما بالله. اما كتقول لي تلاقى معايا، شنو تلاقى مع امك؟ انت انسانه موسخه périmée. نتلاقى معاك لعنه الله وعلى امك الكلبة الموسخه، تفو على امك. لا المهم باش نقول لك انا المهم دابا ما عنديش الوقت باش نمشي نجلس مع العائلة شويه، après غادي نكمل ندير لكم فيديو واحد اخر. OK يلا مع السلامه، adiós، ciao ciao ciao. تحية خالصة الشلحه، تحية خالصة العبير، تحية بكازا، تحية خالصة الرجال الاحرار، اصحابي كلهم. ciao ciao.